غنشوفوا الاكزرسيس التالي اللي غادي الثالث اللي غادي نشرحوا فيه دوطخو يعني حاجه اخرى ولا نشوف فيه شي حاجه اللي جديده في لي كالكول. L'exercice الثالث قال لك écrire un algorithme qui à partir de 3 notes d'un étudiant et 3 coefficients calculés afficher la moyenne. قال لك تكتب لي واحد البروغرام واحد الالغوريثم اللي من خلال 3 ديال النقاط ديال ليتيديون و3 ديال المعاملات غادي تحسب ليه لا موين وغتقول ليه اشحال جاتك لا موين. خصنا نفهموا الالغوريثم شنو هو. بعدا اول شيء ليتيديون غيعطيك 3 ديال النقاط ديال 3 ديال الامتحانات ولا موين غادي تكون هي المجموع ديال هاد 3 ديال النقاط صح. اول شيء مثلا عندنا نشوفوا مثلا يعطينا النقطه ديال العربيه وفرنسي والمات، يعني مثلا العربيه 12 فرنسي 14 والمات نقولوا 16 داكوغ. وغيعطيني المعامل ديال كل ماده. مثلا العربيه المعامل ديالها هي 2 وبالنسبه شنو قلنا فرنسي المعامل ديالها هي 4 وبالنسبه للمات المعامل ديالو هو 7 داكوغ. الوغ لا موين غادي تكون هي مجموع هاد النقط مضروبين في الكوفيسيون مقسومه على مجموع المعاملات. كنظن الفكره واضحه. يعني لا موين غتكون كتساوي ليا لا نوت الاولى داكوغ اللي هي 12 مضروبه في المعامل ديالها اللي هو 2 زائد لا نوت الثانيه اللي هي 14 مضروبة في المعامل ديالها اللي هي 4 زائد لا نوت الثالثة اللي هي 16 مضروبة في المعامل ديالها اللي هي 7 داكوغ. وهادشي كامل غادي يكون مقسوم على مجموع لي كوفيسيون. هادشي كامل غيكون مقسوم على مجموع لي كوفيسيون اللي هي 2 زائد 4 زائد 7. هذه هي الكالكول ديالنا باش نافيشي لا موين. ولكن ليكزرسيس ديالنا فيه 3 ديال لي بارتي، يعني ليكزرسيس اللي غنخدمو فيه 3 ديال لي بارتي. اول بارتي هي لونطري كما قلنا، يعني كندخل لي زانفورماسيون ولي في زانفورماسيون لي زونطري اللي عندي هنا هما لي نوت ديال ليتيديون ولي كوفيسيون ديال هاد لي نوت داكوغ. وعندي البارتي الثانيه هي الكالكول، يعني المرحله ديال الحساب. المرحله ديال الحساب هي غادي نحسب لا موين، هي كما قلنا على الشكل التالي. وعندي لا بارتي 3 هي لا بارتي ديال لا سورتي، يعني كيفاش نافيشي الريزولطا اللي هي غادي تكون اخر مرحله اللي غادي نسالي الكالكول ديالي. نبداو على بركه الله كيفاش نكتبوا هذا البروغرام ولا هذا الالغوريثم داكوغ. هذا الالغوريثم الاخر اللي كنا صوبنا. المهم اول شيء كنكتبوا الاسم ديال البروغرام اللي هو الغو نسميه موين داكوغ. الغو موين نبدا الديبي وغادي نديكلاري لي فاريابل ديالي. لي فاريابل عندي غيدخل لا نوت الاولى ولا نوت الثانيه ولا نوت الثالثه داكوغ. لو تيب ديالهم هو تيب غيال، حيتاش لا نوت ممكن تكون 15 ونص 16 ونص 17 ونص داكوغ، يعني ممكن يكون فيها الفاصله. بالنسبه لي كوفيسيون المعامل غادي يكون اونتي، يعني ما غاديش يكون فيه غيال، يعني ما غاديش نقولوا ممكن تكون المعامل 2.5 ما يمكنش. المعامل تيكون دو تيب اونتي اللي هو غيعطيني المعامل الاول والمعامل الثاني والمعامل الثالث، وبالتالي غادي نديكلاريه دو تيب اونتي. اول شيء كنبدا بلونطري اللي هي écrire داكوغ لي غيومي، وكنكتب الميساج ديالي اونطري لي 3 nombres ولا لي 3 نوت s'il vous plaît داكوغ. هنايا يمكن لي ندخل، يعني ليتيليزاتور ممكن يدخل 3 د لي نوت في دقه واحده، في البروغرام ممكن يدخل 3 د لي نوت في دقه واحده. نشوفوا كيفاش. ندير لير ونكتب ان1 فيرغول، فيرغول ضروري ان2 فيرغول ان3
هنايا اول نوت غادي يدخلها ليوتيليزاتور، اول نوت غادي يدخلها ليوتيليزاتور خصك تعرف بلي غتحط في اول فاريابل كرييتي هنايا. ثاني نوت غادي تحط في ثاني فاريابل كرييتي هنا. يعني اول نوت غادي يدخلها بغيتيها تكون في الفاريابل الاول غادي تحطو هنا، بغيتيها تكون في الفاريابل الثاني غتكتب هنا n2 ماشي هنا. داكور؟ يعني اول نوت خصك تعرف بلي اول نوت غادي يدخلها فهي غادي تكون في اول فاريابل انت كتبتيه. غادي ندوز للمرحله الثانيه اللي هي écrire، وغادي ناخذ من عنده لانفورماسيون ديال لي كوفيسيون. اونطري les coefficients s'il vous plaît. D'accord, point virgule, on va lire, on va dire C1, C2 ou C3. D'accord. هنايا خاصك تعرف بلي اول معامل غيحطو هنا راه هو تابع للسي ان. يعني الا كنتي بغيتي تحسب بالنسبه للانوت الاولى، يعني تقول لي المعامل الاول بالنسبه للانوت الاولى راه خاصك تحطه هنا. هذا هو اول معامل بالنسبه للانوت الاولى، يعني اول فاريابل. من بعد ما كندير ليغ سي 1 سي 2 سي 3، يعني غادي نوريجستري هاد لي فالور ديال لي كوفيسيون في لي فاريابل سي 1 سي 3 سي 2 سي 3. كنمشي نحسب لا موين اللي هي لا بارتي دو كالكول، كندير ام غوسوا. داكوغ، قلنا لا موين هي مجموع لي النوت مضروبين في لي كوفيسيون ان 1 فوا سي 1 بلس ان 2 فوا سي 2 plus n3 fois c3 مقسوم على المجموع ديال لي كوفيسيون. هنا غادي نهبط لتحت وغندير ام غسوة، سهل شويه الحساب. ام نفسها مقسومه على المجموع ديال لي كوفيسيون اللي هي c1 plus c2 plus c3 ونسد العمليه. داكوغ، فهمنا هنايا هاد ام هادي اللي هنايا راه هي نفسها هادي اللي هنا، هي لا فالور اللي هنا. ومن بعد ما غادي ندير هاد الكالكول فام الاخرى غتكون هي هادي، يعني ام غتولي عندها هاد لا فالور هادي. من بعد هاد السطر هذا ام غتولي عندها هاد لا فالور هادي. اما هنا ام يعني كناخذ هاد القيمه هادي اللي موجوده هنا كنحطها هنا وكنقسمها على مجموع لي كوفيسيون. اخر ايطاب اللي هي لافيشاج، كيفاش نافيشي الريزلتا. غنقول له اكرير، غنقول له لا موين اي، ندير دو بوين خرج برا، ندير فيرغول ونكتب ام لا فاريابل ديالي، وندير بوين فيرغول وندير فان ديال البروغرام. كنتمنى يكون هذا الالغوريثم واضح وغادي نمشيو باش نخدموه في اللونغاج سي. كما كتشوفوا هنا ديجا كتبت لي فاريابل، ديكلاريت ان فاريابل اللي هي نوت 1 نوت 2 نوت 3 ولا موين دو تيب فلوت اللي هو دو تيب فلوت اللي هو ريال، وكتبت واحد الفاريابل اخر ان باش ندير فيه المجموع ديال لي نوت. وهنا درت لي كوفيسيون سي 1 سي 2 سي 3 ودرت سي باش نجمع فيها لي سي. اول شيء قلنا كنبداو بلونطري كيف ما قلنا هنايا. كنشوفوا اول حاجه اللي هي écrire écrire في لونغاج سي اللي هي print f، وكندير هنا الميساج ديالي entrer les 3 notes s'il vous plaît، ندير دو بوين فيرغول، كندير سكانف. داكوغ، وهنا باش ندخل طروات ديال لي نوت في لونغاج سي مع لي نكتب لي كود ديالهم بثلاثه. اف بورسونتاج اف بورسونتاج اف بورسونتاج اف، تنخرج تندير فيرغول، وهنا كندير اند، والفاريابل ديالي قلنا ان 1 غتاخدها اول نوت غتاخدها لا فاريابل ان 1، ثاني نوت ناخدها في لا فاريابل ان 2، وثالث نوت غتخاد في لا فاريابل ان 3. كندير بوين فيرغول، وبالتالي خصني ندير هنا اند وهنا نافيشي الميساج ديالي اللي هو print f، وندير لي غيومي وندخل لي كوفيسيون اللي هي اونطري
les coefficients. point virgule وكندير point virgule هنا وكنمشي باش ندير scanf نفس القضية scanf guillemets pourcentage d حيتاش دو تيب entier pourcentage d وكنخرج كندير virgule كندير and وكنكتب C1 C2 C3 بالنسبة لي كوفيسيون خصني ندير وحدهم and بوان فيرغول وهنا كنبدا الكالكول ديالي غادي نبدا اول كالكول اللي هي ان غنحط فيها المجموع ديال ان غسوا لا نوت اللي هي المجموع ديال n1 fois c1 plus n2 fois c2 n2 fois c2 plus n3 fois c3 point virgule وغنمشي للسي غنجمع فيها لي كوفيسيون ديالي اللي هي سي غسوا C1 plus C2 plus C3 وندير بوان فيرغول باش نسالي السطر ديالي وهنا غادي نحسب لا مويان اللي هي الان مقسومه على سي ندير بوان فيرغول وبالتالي قلنا كيف ما قلنا لا مويان هي لا نوت مضروبه في المعامل زائد لا نوت الثانيه مضروبه في المعامل لا نوت الثالثه في المعامل مقسومه على مجموع لي كوفيسيون اللي هي هذه وبالتالي غادي نافيشي الميساج اللي هي print f وكندير بوان فيرغول كندير لي غيومي وندير لا مويان et deux points pourcentage f وكندير virgule وكنكتب لا مويان اللي هي m كندير هنا point virgule contrôle s كندير لا كومبيلاسيون ديال البروغرام ديالي ما فيه حتى ايرور وبالتالي كان اكزيكوتيه هنا غادي يقول لك اونطري لي 3 نومبر مثلا 12 15 17 هنا لي كوفيسيون مثلا 1 2 3 لا مويان هي 15 ونص كيف ما كتشوفوا هنايا الا مشيتي حتى حسبتي هاد لي نوت غادي تلقى لا مويان هي 15 ونص كنتمنى يكون هاد ليكزيرسيس باين وندوزو ليكزيرسيس الاخر اللي غادي نشوفو في هاد لي كومون اكريغ وليغ ولي كالكول ومن بعد كيف ما عارفين راه غيبقاو معانا على طول لي بروغرام يعني ما كاينش شي بروغرام غادي تخدمو بلا اكريغ وليغ ندوزو هنايا فين كنخرجو ليكزيرسيس ديالنا وندوز نبدا في هاد الصفحه الجديده d'accord. Qui crée un algorithme qui demande à l'utilisateur d'entrer le nombre des heures que tu dois convertir en secondes. عطيه le nombre d'heures وغادي يحملوا لك لي secondes programme اللي هو سهل اول شيء نكتبوا algo وغادي نكتب ليه heure الديبي كنبدا نديكلاري لي فاريابل ديالي هما كاين عندنا اور يعني اش شنو اخر وعندي سكوند اللي غادي نافيشي ليه داكور دو تيب ريال كيقول لك ساعه ونص جوج سوايع ونص بحال هكا اول شيء اكريغ وغادي ندخل لو بروغرام ديالي هنا اكريغ اونطري لو نومبر d'heures وندير ليغ باش نستوكي هاد لا فالور هادي في الفاريابل ديالي وهنا غيبدا لي كالكول باش نحول لوغ للسكوند ساهله كندير لو هاد الفاريابل سكوند غسوا غادي يساوي لي هاد لو نومبر دور مضروب في 3600 بوان فيرغول وغنافيشي الميساج اللي هو écrire
وهنا غادي نقول ليه لو نومبر دو سكوند، le nombre des secondes et deux points. وهنا كندير لي guillemets، كندير virgule ونافيشي ليه لو نومبر en secondes. وكيسالي البروغرام ديالي بفهم. شوفوه في اللونغاج سي نكري واحد فايل جديد اللي هو هذا فايل سي هذا القاد ديالي، غادي نكتبو سكوند وصافي ونكرييت. غادي ناخد هاد البداية من هنا نحطها هنا، وبالتالي نمسح هادو ونبدا البروغرام ديالي بالديكلاراسيون ديال لي فاريابل. عندي float يعني دي فاريابل دو تيب ريال heure et seconde point virgule. message هو printf ودخل ليا le nombre d'heures que vous voulez convertir. d'accord point virgule وهنا scan f، وبالتالي كنقرا الفاريابل ديالي pourcentage f virgule and وكنحط الفاريابل اللي هو h point virgule. وهنا كندير الكالكول اللي هو سكوند غسوة 3600 مضروبة في لو نومبر دور بوان فيرغول. وبالتالي كنافيشي الميساج اللي هي printf هذا printf وكنكتب ليه الميساج ديالك لي نومبر de secondes et deux points. وكندير هنا pourcentage f باش يافيشي ديال الفاريابل، وهنا تنكتب الفاريابل ديالي اللي هو s، وهنا كندير point virgule كنهبط كندير enregistrer وكنكومبيلي البروغرام ديالي، وهنا كندير démarrer. هنا لو نومبر دور مثلا 2 زور تعطيني 7200 اللي هي 3600 في جوج، وكتيكون البروغرام ساهل. ان شاء الله دابا غادي نشوفو لي ستركتور التيرناتيف اللي هي سي اي سينو if and else، غادي نشوفوهم في الالغوريثم لونغاج سي. وبالنسبه للاكريغ وليغ راه غادي نبقاو نشوفوهم معنا طول البروغرام، يعني ما كاينش شي بروغرام بلا اكريغ وليغ. نشوفكم في حلقات جايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.